السلام عليكم الخوت، تحياتي لكم. كما كتشوفوا الاجواء العارمه مباشرة بعد نهاية المقابلات المنتخب الوطني المغربي، اجواء خياليه، كلشي كيحتفل، حركة ماشي عاديه، كلاكسونات. تحياتي لكم، الف مبروك المنتخب الوطني المغربي، ديما مغرب. بعض الاجواء الخوت مباشرة من مدينة طنجه، كما كتشوفوا الناس محتفلين، الناس فرحانين. تحياتي لكم الخوت، لا عزاء للحاقدين. المنتخب الجزائري يفوز باللقب، اموتوا بغيظكم. شتي الاجواء مباشرة، الناس عاد كتخرج من بعد ما كتتبع المقابلة. كما كتشوفوا كاميونات، طوموبيلات، ماطر زاهيه زاهيه ودي الخوت. هذا مكان كلاكسونات. تحياتي لكم. اجواء خيالية الخوت، بعد ما عشنا على الاعصاب ديالنا. مقابله كانت صعيبة، المنتخب النيجيري اللي كان اكتسح المنتخب الجزائري اداء ونتيجة، ما كانوا داروا معاه ولا فرصة واحدة. الان بان صغير قدام المنتخب الوطني المغربي، كيدافع، بغى يديها يوصلنا لضربه الجزاء، ما عرفش بلي راه عندنا بونو، بونو احلى بونو. كما كتشوفوا الخوت، الناس ناشطة ضاحكة لعبه من بعد ما بعثت الاعصاب ديالها. عاد تحركت الحركة الخوت، كانت واقفة الحركة ولا واحد كيدور في الشارع. دابا عاد كما كتشوفوا الدنيا عامرة، الناس محتفله بالنشوه ديال الفوز. الف مبروك للمنتخب الوطني المغربي، ديما مغرب. يلا اش غتقولوا دابا؟ التحكيم، اش من تحكيم، على من تهضروا دابا؟ يلا منتخب واحد اللي كاين هو المنتخب الوطني المغربي. المنتخب النيجيري كيدافع ولا فرصة حقيقية للمنتخب النيجيري. هذا ما كان ودي الخوت، تحياتي لكم. كما كتشوفوا الاجواء فرحة عارمة الخوت. ألف مبروك لجميع المغاربة في مكانه. واليوم غادي نشوفوا عاوتاني القضية حمضة عند الجيران. اليوم غادي يبقاو بلا نعاس عاود، حاجة ضرورية، حاجة عادية. هذا ما كان ودي الخوت. اليوم غتبات فيهم الشقيقة عاود والأعصاب. كما كتشوفوا الخوت، الحركة دابا كلشي نشاط، كلشي فرحان. هذه راه ماشي المدينة، اما الا هبطوا المدينة راه لا اله الا الله محمد رسول الله. ما نقول لكم شنو دير الخوت، قضية زاهيه. الناس فرحانة ناشطة ضاحكة. الف مبروك للمنتخب الوطني المغربي، التأهل الى النهائي والكأس مغربية ان شاء الله، نتيجة واداء وكل شيء. هذا ما كان ودي الخوت. اشنو غتقولوا دابا هادوك الجيران، جيران السوء؟ اش غتقولوا عاود؟ شنو مخبعين لينا عاود؟ التحكيم دابا تسدات لكم القضية، صافي ما كاين شيء، التحكيم ما كاين شيء. وشنو اخر اش غتقولوا؟ قجع شرا الكاس، ايوا راه وصلنا حتى لضربات الجزاء. تحياتي لكم الخوت، وفرحه عارمة، الناس محتفله بنشوه الفوز المنتخب الوطني والوصول ديالو الى المقابلة النهائية عن جداره واستحقاق. الحارس بونو كان في الموعد، رغم انه ما كانش عنده شي اختبار المقابلة، شي اختبار حقيقي. المنتخب النيجيري كان كيرجع للدفاع لا اقل ولا اكثر. هنا باش تعرفوا القوة ديال المنتخب الوطني المغربي والكاس المغربي ان شاء الله. هذا ما كان ودي الخوت. الناس فرحانة، واو لا ديكور. هادشي راه ماشي المدينة الخوت. لا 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 لا، الرايات تبارك الله وما شاء الله. اموتوا يا المسمومين. ديما مغرب. با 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 با، با. مشاكل اودي. هذيك عمي، سير على الله، تبارك الله عليك. والله الا زاهيه بالله، زاهيه قلت لك، ما كاين غير الرايات. سير عمي، توب عليك. هذيك هذيك، سير على الله. ننقلوا لكم الاجواء الخوت، اجواء حماسية وفرحه عارمة بمدينة طنجه. سير عز عز ونصار. هذيك هذيك، افقسوا لنا ديك الجاد. هك هك هك. اليوم ما كاين غا حكم، الحكم عاود اليوم وقيلا غيفوتوا الحكم. غيقول لك المنتخب النيجيري تهاون، ما بغاش يلعب الكره. سير على بركة الله، ديما مغرب. اجواء بمدينة طنجه الخوت كما كتشوفوا، احتفالات عارمة بفوز المنتخب الوطني المغربي اداء ونتيجه. سير على الله، تحياتي لكم وتستمر الحياة. هذيك الناس ناشطه، ما كاينش موتور، بيكالا، trottinette، كلشي كلشي خلق السعاده. هذيك عمي، سير، الف مبروك، الف مبروك. هذيك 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 هذيك. يلا تفقسو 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 دي تفقسو. سير هذيك عمي، تحياتي لكم الخوت. ني عامرة الخوت كما كتشوفوا، شوف شوف ني عامرة واكتظاظ. هادشي راه ماشي المدينة الخوت. تحياتي لكم. سير. عاد دابا مباشرة بعد نهاية المقابلة، الدنيا زاهية. هذيك عمي، سير، تحياتي لكم. المغاربة ديما مفرحين الشعب ديالهم، ماشي الناس مفقوسين غا بوحدهم. اجواء الخوت، الاجواء الاحتفالية، الناس كتخرج، الناس كتخرج الخوت من بعد كانوا متبعين المقابلة كما كتشوفوا. تحياتي لكم. فرحة عارمة الخوت، زاهية زاهية. هانتوما الخوت كلشي، والله الا كانت الحركة واقفة عاد تحركوا الناس مباشرة. المدينة راه عامرة دابا الخوت، غتكون plein، كلشي كيحتفل. تحياتي لكم الخوت، اجواء الدنيا عامرة. هذيك عمي، عاد الناس كيتجمعوا دابا. سير سير على الله، الف مبروك، الف مبروك جميع المغاربة كافة. تحياتي لكم ومربوحه ان شاء الله النهاية مغربية والكاس مغربية. ألف مبروك الخوت، فوز المنتخب الوطني على المنتخب النيجيري بضربة ترجيح والتأهل ديال المقابلة النهائية لمواجهة المنتخب السنغالي. العيالات خارجين، كلشي خارج الخوت. تحياتي لكم. هذا ما كان. ألف مبروك المنتخب الوطني المغربي، فرحة عارمة، دنيا عامرة الخوت، الراية المغرب، ديما مغرب. الف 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 الف, ألف مبروك المنتخب الوطني المغربي. كاميونات كلشي، فرحة عارمة الخوت، الوصول إلى النهائي الإفريقي، الحلم والكأس إن شاء الله. ألف مبروك الخوت، تحياتي لكم، تحياتي لكم. كما كتشوفوا فرحة عارمة الخوت، الناس كتخرج من المقهى من الديور ديالها وغاديين باش يحتفلوا، والحركة تبارك الله عامرة، كل الطرق تؤدي إلى الاحتفال إن شاء الله بهذا اللقب اللي غادي يكون أمام السنغال إن شاء الله الرحمن الرحيم. والجهة اللي هوك بردوا على قلبكم وعطيو الراحة لراسكم. هذا ما كان ودي الخوت، فرحة عارمة. ألف مبروك المنتخب الوطني المغربي، وألف مبروك الشعب المغربي، وديما مغرب، وتحياتي لكم، وفرحة عارمة وزاهية. سير عمي، هذا ما كان. حنا نقلنا لكم الأجواء الخوت مباشرة بعد نهاية المقابلة، بعد صافرة الحكم والإعلان عن تأهل المنتخب الوطني المغربي إلى المقابلة النهائية. ألف مبروك أنتم الخوت، تحياتي لكم، ونتلاقاو إن شاء الله في النهائي ونشوفوا الكأس المغربية إن شاء الله. مع السلامة الخوت، تحياتي لكم، إلى الملتقى إن شاء الله. Vamos.